السلام عليكم زوينات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم موديلات بزاف في هذا الفيديو الطويل، كنتمنى تتبعوه ويعجبوكم. هنا غادي نوريكم اول موديلات اللي غنشارك معكم في الفيديو. كاين منهم هذا الموديل اللي كتشوفوه، كذلك كاين هذا الموديل ديال الثليجه. هنا فقط كنوريكم كما قلت لكم غير الموديلات اللي غنشارك معكم في الفيديو. والفيديو عامر بالمفاجآت، والخياطات اللي كنجيب لكم راها سهلة وفي المتناول الجميع، وكذلك التويبات، يعني اقل من 600 درهم تكوني خيطتي قفطان راسك وعلى الشهوة ديالك. هذا الموديل كذلك، هذه لبسه ان شاء الله نشارك معكم لباسي جدادين. هذه ديال الموزون كتجي رائعة وما فيهاش، يعني الناس اللي ما كيبغيو ال simple. هنا بديت معكم بهذا الموديل اللي شفتوه في الاول بالسفيفه، وكذلك بالتنبات. التنبات اللي يعني كتشري هذيك راها مشات لي سميتها، راها كتشرى موجودة مخدوم غير بسفيفه الثوب ديال الكريب والعقيدات كيف ما شفتوا، ولكن كيبان انيق البنات. شفتوا كيفاش كيبان انيق. هذيك الحصيرة راها كتباع موجودة ديال التنبات، فقط كتشريها وكتلصقيها، يعني راها تقدري تشريها لراسك وديها للخياطه وكتلصقها لك، يعني على داكشي اللي بغيتي. هادشي كامل راه كيتباع عند اللي كيكون مختص فقط كيبيع غير الجوهر، كتمشي تشري من عنده. كاين كذلك في هاد اللوين هذا، هما فيهم اللوينات بزاف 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 اللي بغيتو واختيرتو. شفتوا كيفاش جا الموف مع الكحل ودوك الفتاحي وديك الخدمة اللي جات في الجناب، صراحة رائعة. كاين هذا الموديل كذلك اللي زوين، هذا بنات راه ال crêpe double face. كاين البنات اللي غيقولوا لي واش مخشيه في البطانيه، راني مخشيه في البطانيه فعلا وكنهضر، حيتاش هذا هو الوقت اللي كيكونوا سكتوا فيه شوية وليداتي من السطح. كاين هذا التليجه البنات، شفتوه المخطط، ها هو التليجه مخدوم بالزيتي على اللون اللي فيه، شوفوا كيفاش جا. والصمطه حتى هي مخدومة بالخيط، جا زوين والله زوين بزاف. كذلك هنا كما قلت لكم راه كاين انواع يعني ديال الزواقات، ماشي ضروري زواقه واحدة. هنا الموطارد، وهذا ديال شفتوا حتى هو كيفاش جا صراحة غزال. هذا حتى هو جا مزواق مخدوم داك ال rose غادي الموف، جا زوين. هذا ال orange شوفوا كيفاش جا. كيف ما قلت لكم يعني غادي نعطيكم هنا بزاف ديال اللوينات، كل موديل فيه اللوينات ديالو، هكا كل وحده كتشوف اللون اللي غيعجبها. هذا عجبني ديال ال turquoise، صراحة حمقني. ان شاء الله نخيط شي واحد فحال هيدا، ساهل ساهل وعجبني، يعني انيق في اللبسه ديالو، ما فيهش بزاف ديال الحاجات و attirant. هاد اللوين حتى هو الموطارد، غادي القهيوي هذا، هذا القهيوي صراحة هو زوين. هذا عجبني، انا كيعجبوني الالوان الفاتحة. المهم في هذا الموديل عجبني الالوان فاتحة. فاصل ونواصل. هذا كيف ما شفتوه في الكحل، هنا تخيط بالكحل. صراحة انا كيعجبني القفطان على شي وحده اللي تكون ضعيفة شوية، في حال هذه عجبني عليها القفطان وعلى الموديل الاخر. هنايا بالزرق، ولكن انا عجبني كما قلت لكم ال turquoise واخر الخضيضر بارد. هاد اللوين حتى هو عجبني. هادو كاملين البنات راه الثوب ديال التليجه، اللي ما تعرفش الثوب راه الثوب التليجه هو اللي خارج، ولكن عجبتني الخياطة صراحة غزاله، راه كيجي حتى من تحت الجلالب. هنا القفيطنات، هاد الموديل اللي وريتكم في الاول هذا ديال اللبسه اللي عزيز عليه الباسي. ان شاء الله نحط لكم هاد الموديل مع الموديلات يعني في شي فيديو هكا حطيته في les shorts. كتجي لبسه صراحة cute والمشيه بالغرام، لان هنا كنبينو حنا فقط اللبسه وماشي شي حاجة اخرى. جاتني الموديل كتشبه الابتسام تيسكات، الله يذكرها بالخير. هنا بدلت لكم الخياطة نيت بالثوب ديال الثليجه، الخياطة مبدله. شفتوا هاد الثوب ديال الثليجه، الزواقه راها كتختلف، ولكن الخياطة كيف ما قلت لكم راه هنا مبدله. اللي يقدر اللي زعما يبغي يشوفها يبقى يزومي الفيديو، راه يكبر غير الفيديو راه غتبان له. هنا مخدوم غير بشوية ديال التنبات من يا ربي من سفيفه. زوينة زوينة كتجي classe. الصمطه مختلفة، شفتوها كيفاش جات الصمطه من هاد اللوين واحد اخر، الالوان كيتشابهوا. والله البنات ان شاء الله عاوتاني غنحط لكم تشكيله جديدة زوينة بزاف، كنتمنى تتبعوا الفيديوهات. هاد اللوين زوين. علي نبدا نحسب ليها 1 2 3. حتى في هاد اللوين صراحة زوين، عجبني بزاف. الخدمة فيه فينو هنا في الحميمر، خدمته بالحميمر يعني هما عرفتو راه كتخدمي دائما بهذاك اللون اللي قليل عندك، ما كتخدميش باللون اللي مشعشع، باش هكا كيجي القفطان كيجي فينو، كيجي مزيون وكيجي عاطي العين. هنا الموف حتى هو عجبني صراحة، عجبني. جا زوين بزاف. هذا في الاحمر، يعني جا ماشي الاحمر، ال orange، جا غلاب عليه ال orange. هذا ال rose جا زوين بزاف صراحة، فنيون جا. هما كاملين نفس الخياطة، كاينين جوج الموديلات، ثلاثة جوج الموديلات في هاد الثليجه هذا. هادو يعني ما تحطوليش مرتبين، ما حطيتهمش. اللي وصلتوا حتى لهنايا كنقول لكم thank you for watching، وما تنساوش ال like والاشتراك وتفعيل الجرس للقناة ديالكم باش هكا يوصلكم كل جديد. كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم وما طولتش عليكم بزاف. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله يكون احسن ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش تخليو لي التعليق ديالكم.